مساء الخير عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا لا فيديو ديال اليوم. الا كنتوا اول مره كتلتحقوا بالقناه ما تنساوش تشتركوا وتفعلوا الجرس وتضغطوا على زر لايك. بطبيعه الحال الا عجبكم المحتوى ديال الفيديوهات والمحتوى ديال القناه. اذا الوصفه ديال اليوم ان شاء الله هي علاج اولا كيفاش غادي نتخلصوا من الشخير وفي نفس الوقت علاج انتفاخ الجيوب الانفيه اللي تنقولوا لهم حنايا بالدارجه المغربيه الجلود. شي واحد تيشخر تنقولوا راه فيه الجلود. اذا بالنسبه للوصفه ديالنا ديال اليوم فهي سهله ورخيصه وغير مكلفه. هذه الوصفه ديال الوالده ديالي الله يرحمها ويوسع عليها ويرحم جميع المسلمين والمسلمات، كانت كديرها لبنت اختي حيت كانت كتشخر و كانت كدير ليها هاد الوصفه هذه. يعني كانت عندنا حدا الدار كنحيدوها كنستعملوها لهاد بنت اختي هذه. الله يشفي جميع الناس وجميع المرضى ان شاء الله يا ربي. اذا بالنسبه للوصفه ديالنا او النبته ديالنا والعشبه ديالنا اللي خاصه بهاد اللي غادي يعني توفي لينا بالغرض هي النبات ديال المريوت. كما كتشوفوا هنايا راه عندي هاد النبته ديال المريوت. ف غادي تجيبوا مريوت تكون باقه خضراء وغادي تدقوها في المهراز. من الاحسن تدقوها الا ما عندكمش المهراز غتحيدوا الوريقات ديالها وتغسلوهم مزيان باش حيد منهم الغبره وهذا، وغادي ديروها في واحد الكويس وغادي تدقوها بشي حاجه بحال هكا اولا ديروها مثلا في شي طبيصيل وغادي تدقوها بالقاع ديال الكاس حتى يعني كترطب مزيان. اولا تقدروا طحنوها هذه طارت ليا من بالي، يعني طحنوها في الخلاط الكهربائي بلا ما ديروا معها لا ما لا حتى شي حاجه. هذه ملي كتكون خضراء الا كانت يابسه غادي تاخذوها وغادي ديروها في واحد شويه ديال الماء تقريبا الا خديتو بحال مثلا واحد 10 ديال الوريقات غادي ديروا معاهم واحد 2 معالق كبار ديال الماء وغادي تخليها يعني حتى كتطلق مزيان. راه غادي تولي اللون ديالها كيولي كيخضر، يعني كتحيا هذه النبته هذه. ف كما قلت لكم يولي اللون ديالها خضر. ومن بعد غادي تطحنوها مع هذاك الماء ديالها، وهذاك الماء هو اللي غادي تستعملوه. غادي تاخذوا هذاك يعني هاد المريوت هذه ملي غادي تطحنوها وغادي تصفيوها في شي توب يكون رقيق، سوا ديال حياتي سوا شي زيف اللي يكون يعني ما كيخرجش دوك الحبات، غادي يكون كيخرج غير الماء بوحديته. وغادي تبقاو ديروها 2 مرات حتى 3 ديال المرات في اليوم، يعني غير قطيرات بحال الشكل ديال التقطيره اللي كنقطروها في الودنين. اولا الا كان الانسان يعني ما كيشخرش بزاف تبقاو ديروها غير مره قبل النوم، يعني واحد نص ساعه ولا واحد ساعه ديال المكانه قبل النعاس باش يعني باش كيعطي المفعول ديالها قبل ما نمشيو نعسو. اذا هذه هي الوصفه ديالنا ديال اليوم، سهله مهله ورخيصه وغير مكلفه. نتمنى انكم ان شاء الله تبارطاجيو هذا الفيديو. الله يرحم لكم الوالدين، تعاونوا معنا شويه، راه الصراحه والله الا تقهرت عييت ما نطلب فيكم، ولكن الحمد لله على كل حال. يلا قلت بسم الله وما قنطاناش لا قنطه تحت رحمه الله سبحانه وتعالى. كنشكركم بزاف و كنضرب لكم موعد في وصفه قادمه وفيديو جديد ان شاء الله اللي غادي يكون بطبيعه الحال مفيد والمحتوى ديالو يكون مجرب.